السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا بالاخوات المشتركات واللي زوروا قناة المرة الاولى، نرحب بهم وكذلك ونقول لكم اشتركوا معنا في القناة وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم معنا جديد. اليوم نديروا خياطة مفرش طويل، nappe تاع طويل. هاي شوف هنا شريت ال galon تاعي، ال galon عجبني هذا، نتوما تقدروا تستعملوا اي galon يناسبكم. انا عجبني هذا، شريت هذا، شريت paquet 100,000. هاي تشريو paquet هكا تنقام لكم اقل ثمن، تنقام لكم اقل بالمتر، ينقام اغلى ثمن. شريت الهدوب هادو باش نخدم، عاود نخدم بهم هادو اللي يجيو هكا تاع الهدوب، تخدموهم بهاد الطريقة احسن من اللي تشريوهم واجدين. شريت بالمتر، شريت 10,000 هكا، شريت جبت 10,000. شريت هاد القماش في ال doré باش نغلف ال nappe نتاعي، والقماش نتاع الستائر. قلت لكم شريت هذا القماش تاع الستائر، شريته 100,000 المتر. شوفوا شحال شباب، جاي دونتيل وجاي ال pailleté بال doré، جاي شباب. هاي القماش تاعنا شباب عجبني. هاي تشريو بالمتر احسن من اللي تشريو nappe واجدة. les nappes يطيحوا اغلى ثمن، لكن تشريو بالمتر هكا القماش تشريو بالمتر وتخدموا احسن من اللي تشريوها واجدة. هاي نخدموا nappe نتاع الطاولة، ونخدم nappe نتاع ال plat، ونزيدوا les nappes هذوك الصغار اللي يجيونا مع الطاولة. المهم نعطيكم الطريقة ونعطيكم العبر، كل واحد يدير على حساب الطاولة نتاعه، والخيط اللي نحتاجوه راكم شايفين تخيطوه على حساب القماش تاعو. ندير الطول نتاع الطاولة نتاعي، درت 1.70 متر، او العرض اللي راني غادي نديرها فيها، ندير ال nappe نتاعي نديرها على حسب، نديرها في الوسط تاع الطاولة، ندير فيها 50 سنتي. نقصص القماش تاعي ونزيدو نكملو الطريقة. قصيت les nappes تاوعي، les nappes باش نخدمهم قصيتهم. هذه nappe تاع الصينية، هي تاع ال plat نديروها في ال plat. قصيتها هي وقصيت معاها القماش نتاعها، هاي قصيتها معاها القماش تاعها باش نغلفوها. هي تغلفوها تجيب هاد الطريقة وديروا لها ال galon. نتوما ديروا على حساب العبر تاع ال nappe تاع ال plat تاعكم. ها هي درت العرض 35 35 36، ها هي 36 سنتيم، والطول درت فيها 50 سنتيم. ها هي الطول هنا 50 سنتيم والعرض 36 سنتيم. والصغار هادو عاود اللي يجيو على الطاولة درت العرض نتاعهم 25 سنتيم والطول 30 سنتيم. وال nappe تاعنا الكبيرة كما عطيتكم العبر، كل واحد يدير على حساب العبر تاع الطاولة اللي عنده. نديروا الطريقة تاع الخياطة، نمشي للماشينه نغلف les nappes تاوعي ونقلبهم ونديروا ال galon. شوف هادو كاع نغلفهم هنا، هادو يتغلفوا، نغلفهم ونقلبهم ونولي ندير لهم هنا ال galon، ندير لهم ال galon على الجناب، نغلفهم ونزيدو نكملوا الطريقة. غلفت ال nappe تاعي، نقلبها. شوف ديروا الوجه نتاعها هنا، الوجه ديروه من تحت يجي في الجهة، يجي من تحت هي، والوجه نتاع ال nappe تاعنا يجي هنايا. ها هو هذا الوجه نتاع ال nappe راه لداخل. ها هي هنا غلفتها، من غلفتها وليت درت هذوك الهدوب عاود درتهم راهم لداخل. هنا تقصوا morceau يات بهذه الطريقة وتوليو تقلبوا ال nappe تاعكم وتوليو ديروا ال galon. خليت فتحه من نقلب، نفوت عليها نقصصها كاع، ندير لها تقصوا morceau يات صغار هكا باش ما تخرج لكمش مكمشه، وتوليو تقلبوها. ها شوف تولي تكمش تسرحوا. هنا نقلبها، ها هي نقلبها بهذه الطريقة. انا مخليه قلت لكم فتحه صغيرة من نقلب، نقلبها وندير ال galon تاعي. ها هي ال nappe تاعنا قلبناها بهذه الطريقة. ها شوف كيفاش تخرج. ها وهنا في ال coin هنا تقوسوا، ديروا قوس، درت هنا قوس، وهنا هاد الفتحة اللي خليتها توليو تخيطوها مع ال galon. ها هما الهدوب نتاعنا. ها شوف هنا ندير لها ال galon تاعها. ال galon درتها على حساب الطابله نتاعنا وعلى حساب ال rideau يات اللي عندي. هاي شوف ال galon تاعها يجي بهذه الطريقة، ندوره كاع عليها، ندوره كاع ال nacré نتاعي. ما شوف ندوره عليها كاع ونوريكم النتيجة، ونزيد نكمل même les nacrés الصغار، نزيد نغلفهم بهذه الطريقة اللي غلفت ونوريكم النتيجة. هاي. Les nappes نتاعنا كملتهم، هما les nappes تاعنا. خدمت نتاع الطاولة عندي ها هي كبيرة، درت لها هذا الموديل. هذا الموديل يجي شباب في les nappes. هاي هادو خرجت منهم 6، كملت 3 لكن باقي لي 3 راني عاد ما كملتهمش. بغيت نوريكم النتيجة ونزيد نكمل. وهنا هذا درته نتاع plat، هاي ديروا même les nappes نتاع ال plat، ها هو يجي شباب même مع هاد القماش جاي doré جاه شباب. شوفوا تغلفوه وتقلبوه وتوليو تخيطوه وتوليو ديروا ال galon. ها هي ديروا ال galon نتاعكم، الطريقة نتاعهم سهلة، وديروا les nappes موديل جديد. عطيتكم كيما نقولوا عطيتكم موديل جديد، عجبني هذا الموديل عجبني، بغيت نديره خدمته ليا للدار. هذه هي النتيجة النهائية تاع les nappes تاعنا. ها هي هنا هذه تاع البراد نتاعنا، تقدروا même تخدموا لها حتى اللي يرفدوا بها هنا، ديروها بالدونتال. نخدمها لها ان شاء الله، قلت كلشي نخدمهم يجيو مع بعضهم بعض، كلشي يجيو كيف كيف. عجبني هذا اللون بزاف، جاني même مع الحجاب هكا تاع الصاله. ال rideau درته مع كي ال rideau تاع الصاله، ها هو جاي كيفاه هنا. شوف جاي موالمه، درت كيما نقولوا باش يجيوني كيف كيف. هنا تقدروا ديروا قلت لكم nappe كبيرة، تقدروا ديروا nappe بهذا الموديل. درت هذا الموديل وندير ان شاء الله عاود وحده. باقي لي القماش بعد باقي لي متر ونص. خرج لي هاد ال nappe وخرج لي هاد les nappes هادو 6، هاد الصغار 6 وهادي، وباقي لي باش ندير وحده كبيرة نديرها على حساب الطاولة. المهم هذه هي النتيجة النهائية تاعهم. البنات اللي بغيو يخدموهم مشروع تقدروا تخدموا مشروع، تخدموا هادو les nappes تاع ال plat اللي يجيو في ال plat. ال galon تاعكم، ال galon تقدروا ديروا اي نوعية تاع ال galon. المهم الا خدمتوا هذا الموديل تحسبوهم حتى 40000 الوحدة. هادو ينحسبوا هذا بالدونتيل وبهذا القماش وبال galon تاعهم تحسبوهم حتى 40000 الوحدة. وهادو هنايا عاود هاد الصغار هادو يجيو مع هادي، يجيو مع هاد ال nappe طويلة. هذه هي النتيجة النهائية. ان شاء الله يعجبكم هذا الموديل، ومع السلامة ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.